السلام عليكم ورحمة الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بأحبائنا في قناتكم مبليني. أحبائنا demandيتونا بزاف les modèles تاع les tables basses بولادها ولا طابلة وحدها. اليوم جبنا لكم plusieurs modèles راح تتمتعوا معنا في الفيديو تاع اليوم. فضلا منكم اسال شاركونا بالقناة، ونذكركم حنا بالقليعة ولاية تيبازا، ونديروا خدمة النقل والتركيب الكلش. عندنا les dressings، les chambres à coucher، les salons، الحمد لله كل ما يتعلق بالاثاث. احبائنا خير كبير بسم الله ما شاء الله في les tables basses. نبداو لكم ب les modèles اللي بيها بولادها و les trois modèles différents اللي فيهم زجاجة في الجانب العلوي مع لوح مقسوم. les tables basses هادو كامل مخدومين المادة الاولية بال bois hêtre. Le premier modèle احبائنا راكم تشوفوا فيه تاع la table basse بها بولادها، السعر تاعها 3 ملايين و100، توصل عندكم حتى للدار. شوفوا احبائنا فيها le flammage noir، عندكم زجاجة في القاعدة الزجاجيه تاعها كامل، و les pieds تاعها جايين des pieds بسم الله ما شاء الله. هذا موديل جديد vraiment صيف 2020 2022 عفوا. هذا le premier modèle ديال 3 ملايين و100، توصل عندكم حتى للدار. نروحوا لكم لل deuxième modèle، la couleur تاعو اللي un peu différente رايحة في ال miel، les pieds تاعو يتغير على الاول، خدمة واحدة بال bois hêtre، وفيها في القاعدة السفلى العلوية تاعها نصف زجاج ونصف bien sûr panneau، les pieds تاعها بال hêtre حاجة خشينه. والسعر تاع le modèle هذا يدير 3 مليون 300، توصل عندكم حتى للمنزل. Le troisième modèle في le même concept اللي فيها قاعدة زجاجيه مع قاعدة خشبيه في ال bois، عفوا في ال bois hêtre في la couleur blanche. كيما كنتم تلاحظوا les tables basses بها بولادها، فيها les pieds تاعها، وفيها في la table الكبيرة un autre dessus في الجانب السفلي تاعها. والسعر تاع la table basse في اللون الابيض بال bois hêtre دير 3 ملايين، توصل عندكم حتى للمنزل. نروحوا لكم الان le quatrième modèle والصنف الثاني. Quatrième modèle الصنف الثاني اللي فيها قاعدة زجاجيه كليه، لكن هذه القاعدة الزجاجيه اسفلها كاينه قاعدة خشبيه، ما كاش un vide. Le quatrième modèle احبائنا simple simple بزاف وشباب بزاف. شوفوا احبائنا la finition تاع les pieds تاعو بال bois hêtre vraiment très bien fini arrondi، la couleur في ال marron ومصبوغه في ال brillant، وال prix تاعها الله يبارك على la table basse. انا شخصيا عجبتني بزاف هذا le modèle اللي السعر تاعو 2 مليون 800، يوصل عندكم حتى للمنزل. الموديل رقم 5، le modèle رقم 5 اللي فيه les pieds Y. واش معناتها les pieds Y؟ يعني الارجل تاعو على شكل حرف باللغة اللاتينية Y. نفس الخدمة، قاعدة زجاجيه كامل، وال prix تاعها كيما راكم تلاحظوها الان 3 ملايين و100، توصل عندكم حتى للمنزل. قلت لكم اليوم خير كبير بسم الله ما شاء الله. نروحوا لكم le sixième modèle. Le sixième modèle احبائنا يشبه le premier modèle تاع 2 مليون 800، برك les pieds تاعو يختلف، les pieds جاي شوية incliné، وعندكم قاعدة زجاجيه اخرى هنا راهي plein panneau plein، والخدمة و la finition تتكلم على نفسها. والسعر 3 مليون 100 كيف كيف، توصل عندكم حتى للدار. الى حد الان شفنا احبائنا 6 les modèles ومازال الخير. نروحوا لكم le septième modèle، هذا top du top. Septième modèle في la couleur marron، فيها قاعدة خشبيه وقاعدة زجاجيه، فيه le patinage في la couleur noire، الله يبارك avec des pieds bien sûr sifflés. هذا le modèle يدير 2 ملايين و800 فقط. هذا le modèle 2 مليون 800. شوفوا الخدمة، شوفوا la finition تاعو، وكنت ناكد لكم بلي كي تكون قاعدة زجاجيه اسفلها ما كاش un vide، كاين قاعدة خشبيه. نروح لكم للموديل رقم 6 7، le huitième modèle بها بولادها كاين الخير. Le huitième modèle سميناه coupe 45. هذا le coupe 45 فيه le flammage noir، coupe 45، table basse بال bois hêtre، خدمة شابه بزاف، le flammage في ال noir، la couleur marron. شحال السعر؟ 2 ملايين و500 فقط، توصل عندك حتى للمنزل. هذا الموديل رقم 8 ومازال الخير احبائنا. دعمونا برك ب les commentaires تاعكم، عطونا رايكم حول هادو كامل les modèles تاع tables basses، bien sûr ب les j'aime تاعكم وربي يجازيكم. Le neuvième modèle تاع طاولة الصالون بها بولادها. demandيتونا la table ovale، الطاولة الدائريه عفوا. جبنا لكم طابله دائريه، les pieds بال bois hêtre، فيها قاعدة خشبيه وقاعدة زجاجيه. شوفوا احبائنا، هذا قاعدة خشبيه وقاعدة زجاجيه في les pieds تاعها bien sûr، بها بثلاثة اولادها. هذه la table basse احبائنا بها بولادها بال bois hêtre، 2 ملايين و600، توصل عندكم حتى الان. الى الان احبائنا شفنا بسم الله تسعة les modèles تاع les tables basses بهم بولادهم. كاين احبائنا demandيونا table basse ماشي بولادها، table basse احاديه. عندنا اربعة les modèles، اربعة les modèles تختلف في couleur تاعهم، الابيض، الاسود. و la couleur bien sûr marron. هذه la table basse الاولى اللي راكم تشوفوها الان، هذه demandée بزاف بزاف، ça fait plus de 2 ans حنا نخدموها ومازالها demandée مع احبائنا. La table basse هذه في اللون الاسود، المفاجاة فيها trois couleurs: la couleur noire، la couleur blanche et la couleur marron، اللي نشرح لكم فيها la table basse la couleur marron parce que vraiment بزاف شابه، bien finie و table basse تستاهل. اولتها فيها l'arrondement، هذا جاية arrondi هنايا ماي simple، la couleur marron تاعها بزاف شابه، فيها قاعدة زجاجيه في الجانب العلوي وقاعدة خشبيه في الجانب السفلي. هذه la table basse في اللون البني و la couleur noire دير 2 مليون 900، توصل عندكم حتى للدار، و la couleur blanche تاعها زايدة 1000 دينار، دير 3 ملايين، توصل عندكم حتى للمنزل. الى حد الساعة احبائنا انا شفنا 12 موديل تاع طاولة صالون، نروح لكم الموديل رقم 13 ونختموا لكم بالموديل رقم 14. الموديل رقم 13 احبائنا، هاوليك le modèle رقم 13، طاولة احادية بال bois hêtre، فيها قاعدة زجاجيه كامل noir مع قاعدة خشبيه، تختلف عن les modèles الاخرين، فيها هنايا شوفوا le support entre les deux dessus كيفاش مخدوم، والسعر تاعها 2 مليون 900، توصل عندكم حتى للدار. ونخدموا لكم les tables basses ان شاء الله ينالوا اعجابكم ب le dernier modèle في la couleur blanche احبائنا. هذيك le modèle اللي فيه قاعدة زجاجيه جاية inclinée، bien finie، في اللون الابيض في ال brillant، والسعر تاعها دير 3 ملايين و100، توصل عندكم حتى للمنزل. احبائنا ان شاء الله les 15 موديل اللي شفتوهم تاع les tables basses بخشب le hêtre اذا لو اعجبكم، طريقه التعامل تاع سهله، عيطنا par téléphone، دير la commande. خاوتنا فضلا منكم ليس ما اشتركونا بالقناه، نوعدكم كاين فيديوهات بزاف في القناة تاعنا. احتراماتنا والسلام عليكم ورحمة الله.